السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير وتكونوا في اتم الصحة ان شاء الله. وكنشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم والتشجيع ديالكم، وكنتمنى الناس اللي كيشاهدوني لاول مرة ينضموا للقناة ونصبحوا اصدقاء ونصبحوا عائلة ان شاء الله. ودابا ان شاء الله غادي نشارك معكم جولة خفيفة في السوق الاسبوعي ديال مدينة الفنيدق. غادي تشوفوا معايا يعني بعض اللقطات، راكم كتعرفوا يعني التصوير مباشر كيجي شوية صعيب. المهم شاركت معكم الناس اللي ما كيعرفوش هاد المدينة او اجواء السوق، غادي يشاهدوا معايا بهاد اللقطات، وكنتمنى لكم فرجه ممتعة. وما تنساونيش من ال like ديالكم اللي كيشجعني وكيحفزني، لان ملي كتشوف الناس كيتفاعلوا معاك يعني كتعطي المزيد. وهذه بنتي حتى هي كتطلل عليكم راني ماشي انا وياها للسوق. ايوا كنشكركم بزاف بزاف، وهنا كنخليكم مع الفيديو، ومع السلامة والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.